السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم يا أصحابي في قناتي منوعات هدى. الحلقة بتاعت النهاردة حلقة مهمة جدا جدا، بتحكي عن صاحب المقام المعجزة اللي أنا اتكلمت عنها في الفيديو اللي هو بتاعت الصور اللي بتظهر صور الأنبياء وتجلي الأنبياء اللي بتدل إن احنا في نهاية الزمان، وإن احنا خلاص على مشارف ظهور المهدي المنتظر عليه السلام. وكمان اللي بيحصل في المقام يدل ان احنا خلاص بقينا في نهاية الزمان. وانتبهوا يا ايها الناس، انتبهوا وشوفوا اللي بيحصل حواليكوا. بلاش الدنيا تشغلنا اكتر من كده، بلاش النت والسوشيال ميديا واللي بيحصل حوالينا ومنسينا اهم حاجة ظهور الامام المهدي عليه السلام. واللي حصل في المقام اللي انا هحكي لكم عليه دلوقتي. طبعا انا لما حكيت في الفيديو اللي عدى، الناس المتابعين بعتولي في التعليقات: يا هدى قولي لنا ايه السر صاحب المقام ده، وكمان صاحب المقام ده اسمه ايه، وفي اني بلد في قرى مصر وكده. فانا هحكي لكم كل حاجه دلوقتي، بس يا ريت اللي بيشوفني لاول مره يشترك في القناه ويفعل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من عند هدى ان شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه يا رب العالمين. أولا صاحب المقام يا رب عليه السلام من آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، وهو أخو السيدة نفيسة العلوم. وده ظهر مؤخرا في المكان الشرقية، في حتة اسمها ميت الغار أو الغار في الشرقية، محافظة الشرقية جنب الزجاجيج يعني كده. تمام. صاحب البيت اللي ظهر فيه المقام اسمه عمي محمد زمزم. طبعا الراجل ده راجل فاضل وراجل صالح، ربنا يديله الصحة يا رب العالمين. عنده أسرار جامدة ما بينه وما بين ربنا، ومستحيل يفصح فيها لأي حد أبدا. لما يجي معاتها ويجي وقتها، عشان ديت المعلومات هتهز العالم كله بأكمله. واللي حصل ده معجزة ربانية أو كرامات زي ما بيقولوا. بلاش معجزة، عشان فيه ناس خشيت لي وقولوا لي المعجزات ما بتبانش، ما بتظهرش غير الأنبياء وفي عصر الأنبياء. طيب ما هو الإمام المهدي من آل بيت النبي، وده خليفة الله في أرضه، يعني حاجة جامدة جدا جدا، ومعجزاته هتكون كتير في نهاية الزمان، أي في الزمان اللي احنا عايشين فيه ده. طبعا عم محمد زمزم جاله رؤيات كتير وجاله حاجات كتير وإلهام من عند ربنا. وصاحب المقام اسمه الإمام يحيى، الإمام يحيى المتوج بالأنوار. ده هتقولوا عرف اسمه منين يا هدى؟ هنقول لكم عم محمد الإمام يحيى ظهر له في الظاهر وخاده من إيديه ووراه مكان المقام أو مكان الدفن بتاعه عليه السلام. وطبعا عم محمد زمزم راح جاب ناس من أهل القرى، من أهل القرية اللي هو فيها، وفحتوا. وبالفعل لقى حاجة يعني زي اللبن كده. بعد ما فحت 4 متر لقى سائل زي اللبن كده، حاجة بيضة ما يعرفش ده جير ده جبس ده ايه بالظبط. وضاجه ولقاه لبن، حاجة طعمها زي اللبن. المهم وسع عم محمد، وكانت حاجة يعني حاجة مثيرة للدجل يعني للجدل، يعني حاجة تخلي الواحد يعني يستغرب ايه ده. وطبعا وسعوا وشافوا ولحد ما وصلوا للمقام ولقوا او الدفن بتاع الامام، ولقى متغطي بالجريد، وشال الجريد، لقى طبقة من الجريد وشال الجريد، ولقاه مدفون او نايم، كأنه نايم في راحة تامة. وطبعا هو بقاله 1300 سنة، يعني هو سنة 200 هجريا، سنة 200 هجريا، يعني بقاله حوالي 1200 سنة تقريبا. تمام، او 1300 سنة.
لان كل ده مكتوب على حته الرخام او الحجر الرخام اللي لقوه جنبه. وطبعا لقوه لابس العبايه بتاعته ولابس العمه بتاعته وجنبه مصحف وكانه نايم، والجثمان بتاعه زي ما هو زي ما هو. وطبعا صاحب يعني الامام قال لعم محمد اعمل لي مقام في نفس البيت. وطبعا عم محمد بلغ هيئه الاوقاف وهيئه الازهر وكلهم، وطبعا اقروا انهم يعملوا له مقام في المكان ده. والمكان ده جنب جامع واتعمل له مقام والناس بتزوره. وطبعا ريحة المكان عاملة عبق شديد جدا جدا، ريحة جميلة جميلة. وكل الناس اللي راحوا زاروه طبعا هو ظهر على التلفزيون وظهر في كل، يعني يمكن انتوا ما شفتهوش. الناس اللي راحت تقول لك اكن المكان حته من الجنه، والدعاء كمان بيستجاب هناك. الاغرب بقى واللي حصل ان حاجه مش هتصدقوها، ان صاحب المقام بقى يجي لعم محمد زمزم ويقول له في صوره للنبي فلان هتظهر في الحته الفلانيه، صوره للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. وطبعا هتقولوا ايه عرفك يا هدى ان دي صوره النبي محمد؟ هقول لكم اسم سيدنا محمد مكتوب تحته بالخط الكوفي، بالاسم الكوفي مكتوب تحت صورة رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان بيجيله صاحب المقام ويقول له صورة النبي موسى هتبان في الحتة الفلانية، النبي إدريس، النبي عيسى، النبي زكريا، كل السيدة مريم، السيدة فاطمة، سيدنا الحسن، الحسين، علي بن أبي طالب. كل الصور دي ظهرت في المقام. وطبعا ده ما حصلش في اي حته ايا كان، حتى في الحرمين ده ما حصلش. وده يا جماعه معجزه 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 وكرامات جامده جامده تدل ان صاحب المقام ده له كرامات جامده. وفيه كمان اسرار كتيره الناس هتظهرها، ناس كتيره واصحاب قنوات كتيره وشيوخ وعلماء هيظهروها للناس، تدل ان احنا في عصر الظهور وفي عصر المهدي المنتظر عليه السلام. وكمان في حاجات كتيرة في المقام تدل ان احنا خلاص بقينا في عصر الظهور، في عصر المهدي المنتظر عليه السلام. وطبعا هو هيظهر والارض مليانة ظلما وجورا، ومفيش ظلم اكتر من الزمن اللي احنا عايشين فيه ده، ومفيش زور ومفيش كل حاجة ممكن تتصوروها في الزمن اللي احنا عايشين فيه ده. فالناس في غفلة، وطبعا الناس كلها بتطلع تكذب. مش كل الناس، في بعض الناس بتصدق وفي بعض الناس ما بتصدقش. فانا بقول لكم روحوا المكان ده، ابحثوا على النت وابحثوا على السوشيال ميديا، وهتلاقوا المكان ده متصور حقيقي، والمكان ده ناس كتيرة بتتكلم عنه. وطبعا ده كرامات جامدة جدا جدا. وانا زي ما قلت لكم انا هروح هناك وهصور هناك، وهتكلم كمان مع الاستاذ حسام اللي هو في المقام، جزاها الله خير الجزاء يا رب العالمين. وانا سمعت ناس كتيرة بتتكلم عن المكان ده على السوشيال ميديا، وناس بتتكلم ان المكان ده مش هين يا جماعة، المكان ده مش هين ابدا ابدا ابدا. ان يظهر صور انبياء تجلي كتير لانبياء وتجلي كتير لآل بيت النبي وناس من اللي هم الاولياء، وسيدنا الخضر وذو القرنين وكل الناس اللي مذكورة في كتاب الله العظيم تتجلى في المكان ده. يبقى صاحب المقام ده في أسرار عنده كتيرة كتيرة تدل إن إحنا في نهاية الزمان، وإن شاء الله كله هيبان في الزمن اللي إحنا عايشين فيه، في الأيام اللي جاية كله هيبان. وأنا أي حاجة تظهر وأي حاجة تتقال أنا هطلع أقولها لكم بإذن الله. وإن شاء الله أنا أوعدكم بإذن الله إن أنا بإذن الله نحياني ربنا هروح المكان ده وأزور المكان ده أنا وجوزي بإذن الله، وهكلمكم وهقول لكم ايه اللي انا شفته وايه اللي انا شميته، وهشوف المكان بنفسي. حاجة كده حاجة لا يصدقها عقل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. اللهم صل على جميع الأنبياء والمرسلين، ورضي الله عن الصحابة أجمعين. أنا حبيت ألخص لكم الحكاية، وإن شاء الله في الفيديوهات الجاية هقول لكم المفيد بإذن الله. والسلام عليكم.